عسلامة ومرحبا بكم في recette جديدة. اليوم باش نعملوا مع بعضنا مرقة كفتاجي، شوفوا لك صحين وكل بنة. باش نحط في كسرونة على الغاز، نحطوا اللحم، طماطم كعب، تابلو كروية، ثوم، زيت زيتونة، ونقعدوا نقليو ونقليو على نار هاديه. السر في المرقه هذه انه لازم تطيب بشويه، تقعد تمرق بشويه، معناها هي تخثر وانتي تمرق، هي تخثر وانتي تمرق. كيما قاعدين تشوفوا لين الكعبات الطماطم يبداو يذوب، نحط شوية ملح وفلفل اكحل ونقعدوا نقليو هكيك على الغاز بشويه. تستحقوا طماطم معجونه، ونستحقوا شوية فلفل احمر، فلفل زينه، ونقعدوا نزيدوا بشوية في الماء. هي تغلي وحنا نزيدوا، هي تبقبق وحنا نزيدوا لين نحسوها قرت زيتها. وقت اللي تقر زيتها نصبوا الماء بالكدا ونخليه لين اللحم يطيب. هنا بدلتها في كسرونه اكبر خاطر حسيتها صغارت، حسيتها تغسرت المرقه، donc حبيت نحطها في حاجة ما اكبر باش تاخذ راحتها. نقعدوا هكاكا تبقبق كيما قاعدين تشوفوا. bon تستغربوا تقولوا كيفاش مرقه بالتابل والكرويه والثوم، راهي تجي ياسر بنينه، بنينه برشا على الاخر. ونحطوا بطاطا تتسمط، ماء وملح وشوية كركم، خليه تسمط على جنب. نقليو كرينات فلفل، معدنوس وبصل مقصوصين كيما قاعدين تشوفوا حضرت.